السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد دائما على قناتكم الاقتصاديه قناه ليكونوميست ماروكان. دونك في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا دوزيام بارتي في الشابيتر ديال لاناليز دو بيلون. راه حنا ديما مكملين في سميتو في لاناليز فينونسيير. دونك هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي يكون لا دوزيام بارتي في الشابيتر نيميرو 1 اللي هو لاناليز دو بيلون. شفنا في الحصه الماضيه واللي قبل منها لاناليز دي بيلون مع واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون. دونك في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفوا لاناليز ديال البيلون فينونسي. حنا شفنا لاناليز ديال البيلون فونكسيونيل يعني في لابروش فونكسيونيل، مي دابا ان شاء الله غادي نشوفوا لاناليز ديال البيلون فينونسي يعني بلابروش فينونسيير. دونك على بركه الله نبداو لو كور ديالنا. كما كتشوفوا عندنا البيلون فينونسي. دونك غادي نشوفوا فيه تقريبا 4 بوين. غادي نشوفوا فيه لا ديفينيسيون، نشوفوا الروتريتمون اي روكلاسمون، غادي نشوفوا لاناليز ديال لا سولفابيليتي اي دو ليكيديتي. دونك 3 بوين كما شفنا في لاناليز ديال البيلون فونكسيونيل. دونك اول بوين اللي هو définition. Donc le bilan financier est un bilan dont les éléments sont évalués à leur valeur réelle. العكس ديال le bilan fonctionnel. Donc هذا كنشوفوا les valeurs réelles. Donc est classé en fonction de leur échéance. Ok, est classé en fonction de leur échéance, ماشي en fonction de leur exploitation بحال fonctionnel. Donc ainsi les éléments de l'actif sont classés par ordre de liquidité. يعني كيتكلاساو par ordre de liquidité يعني celui-là. هادو بالنسبه لي زيليمون ديال لاكتيف. بار كونطر بالنسبه لي زيليمون ديال الباسيف كيتكلاساو بار اوردر ديكزيجيبيليتي كرواسونت. دونك لو بيلون فينونسي ايطابلي ابارتيغ ديال المونطون نت دو بيلون كونطابل، العكس اللي شفنا ديال البيلون فونكسيونيل اللي شفناه ابارتيغ من المونطون بروت. دونك هذا البيلون فينونسي كنديتيرمينيوه ابارتير ولا كنصاوبوه ابارتير من لي مونطون نت ديال البيلون كونطابل، العكس ديال البيلون فونكسيونيل اللي كان من لي مونطون بروت. دونك البيلون فينونسي ديالنا كيتبريزونطا على هاد لا فورم هادي. دونك لاكتيف كنديرو كيكونوا فيها 4 ديال لي زيليمون اللي هما الفالور immobilisé, la valeur d'exploitation, la valeur réalisable et la valeur disponible. Par contre, le côté passif, فيها le capitaux propre, فيها les dettes à moyen et long terme, يعني plus d'un an, et فيها troisième partie ولا troisième élément اللي هما les dettes à court terme. donc هادو اللي قل من عام. donc كما كتشوفوا هنا هاد الان بي هنا les dettes à court terme comprennent les dettes à moins d'un an كما قلنا dans les concours bancaires ou la trésorerie passive. ديما les dettes à court terme تيكونوا قل من عام. دونك هنا لو بيلون فينونسي و لو بيلون ليكيديتي دونك عنده ثلاثه ديال التسميات. نقدروا نقولوا البيلون فينونسي، نقدروا نقولوا بيلون ليكيديتي، نقدروا نقولوا لو بيلون ريال. شنو كيمكننا هذا بيرمي دو بورتي ان جوجمون سور لا سولفابيليتي. دونك مناش كيمكننا هذا البيلون فينونسي ولا هذا البيلون دو ليكيديتي، كيمكننا اننا يكون عندنا واحد الحكم على لا سولفابيليتي يعني القدره على السداد، يعني القدره على الخلاص ديال لا سوسيتي، وعندنا بار لا ديتيرميناسيون دو سون اكتيف نيت كونطابل باش بلا ديتيرميناسيون ديال لاكتيف نيت كونطابل ديالو كنعرفوا القدره ديال لا سوسيتي على لا سولفابيليتي. دونك هنا لوبجيكتيف برينسيبال ديال البيلون فينونسي شنو هو؟ اي دو فاغ اباغيتر لو باتريموان ريال. دونك شنو هذا هو الهدف من الرئيسي من البيلون فينونسي، وهو ان كيمكننا اننا نحددوا لو باتريمون ريال يعني الاملاك الحقيقيه ديال لونتربريز، اي ايفاليي لو ريسك دون لو ليكيديتي دو سيلسي يعني كيمكننا من اننا نقيموا لو ريسك الخطر ديال لو نون ليكيديتي ديال هاد لونتربريز هادي. دونك الدوزيام بوين اللي هي روتريتمون اي روكلاسمون. كيف ما درنا البيلون فونكسيونيل درنا لو روتريتمون، دونك حتى البيلون فينونسي كنديرو لو روتريتمون اي روكلاسمون لاياش لاكتيف و الباسيف. دونك نبداو بالاكتيف. دونك كنديرو له لي كوريكسيون كما كنقولوا، اما لي كوريكسيون اما لو روتريتمون اي روكلاسمون. دونك كنبداو بلا بارتي اكتيف هي الاولى، عاد نمشيو لا بارتي باسيف. دونك شنو هما هاد لي كوريكسيون اللي كنديروهم لي زيليمون ديال لاكتيف؟ دونك عندك لي زيموبيليزاسيون نون فالور كيتاليميناو من لاكتيف ايموبيليزي لانهم نون فالور، صافي ماشي ريال. دونك كناليمينيوهم من لاكتيف ايموبيليزي وكنقصوهم من لي كابيتو بروبر. كاع علاش؟ كار سو سون دي اكتيف فيكتيف دونك ils ne sont pas réels. دونك كيتحسبوا كوم دي اكتيف فيكتيف. قلنا كنانيليوهم كنإليمينيهم كنحيدوهم من لاكتيف ايموبيليزي وفي نفس الوقت كنروتروشيوهم من لي كابيتو بروبر باش يكون عندنا البرانسيب ديال البارتي دول. ثاني نقطة لي زوتر زيموبيليزاسيون يعني لي زيموبيليزاسيون الاخرين doivent être corrigés des plus ou moins values latentes qu'ils peuvent
غوسولي. دونك لي زيموبيليزاسيون الاخرين يعني بالنسبه للبلو فاليو والموان فاليو ديالهم تا هما كيخصو يتكوريجا. عندك لي زيموبيليزاسيون فينونسيير، لي زيموبيليزاسيون فينونسيير اللي ليشيونس ديالهم اقل من عام sont à reclasser parmi les valeurs réalisables ou les créances. Donc هادو بويسكو هاد لي زيموبيليزاسيون هما دي زيموبيليزاسيون، يعني ملي كنسمعوا على لي زيموبيليزاسيون تيكونوا اكثر من عام. دونك بويسكو دي زيموبيليزاسيون دونك خصنا وهما اقل من عام، دونك خصنا نحيدوهم من لي زيموبيليزاسيون ونحطوهم مع لي فالور رياليزابل، يعني في لاكتيف سيركولون. دونك رياليزابل ou les créances. Donc les stocks دابا بالنسبه لي ستوك doivent être pris pour leur valeur réelle. Donc les stocks كيخصهم يتحطوا لي فالور ريال ديالهم، يعني شنو l'existant réel et diminuer ou كيتنقصوا مناش من stock outil qui doit être intégré aux valeurs immobilisées. دابا les créances à plus d'un an. Donc les créances دابا داكشي اللي كنتسالو وهو اكثر من عام sont à reclasser، يعني خصو يتكلاسا مع لي فالور ايموبيليزي بويسكو ولا اكثر من عام. دونك خصنا نحطوه في لي فالور ايموبيليزي مع لي زيموبيليزاسيون alors que les effets escomptables sont considérés comme des disponibles. ولكن لي زيفي اللي اسكونطابل اللي يعني كيدار لهم لي سكونط دونك كيتعتبروا كوم دي ديسبونيبيليتي، يعني كيتحطوا في لا تريزوري اكتيف. طبعا لي تيتر اي فالور دو بلاسمون فاسيلمون نيغوسيابل، يعني ساهل لي تيتر اي فالور دو بلاسمون اللي ساهل باش اننا دغيا نيغوسيوهم دار لهم لا نيغوسياسيون. دونك كونستيتيو دي فالور ديسپونيبل، كيتعتبروا كوم دي فالور ديسپونيبل، كيتحيدوا من لاكتيف سيركولون وكيدوزو لا تريزوري اكتيف. دونك دابا لي كار دو كونفيرسيون اكتيف، les cas de conversion active représentent une perte de change latente. Donc هاد les cas de conversion active كيتعتبر comme une perte، واحد الخساره، واحد perte de change، يعني واحد البيرت في الصرف. دونك كي دوا تيتر كوفيرت بار اون بروفيزيون، اللي خصو يدار له واحد ويتغطى بواحد البروفيزيون. دونك سينو لو مونطون ديال هاد لي كار دوا تيتر اليميني من لاكتيف، يعني سينو الا ما دارش ليه البروفيزيون كيتاليمينا من لاكتيف و تيتروطرونشا مناش من لي كابيتو بروبر. دونك هادو هما كاع لي روتريتمون اي روكلاسمون ولا لي كوريكسيون ديال لاكتيف. دابا غادي ندوزو لا دوزيام بارتي في لي روتريتمون اي روكلاسمون اللي هما لي كوريكسيون ديال الباسيف. دابا بالنسبه للباسيف شنو عندنا لي كابيتو بروبر doit être redressé des plus ou moins values constatées، يعني لي كابيتو بروبر خصهم يترودريساو على حسب لي بلي او موان فاليو constatées sur les éléments ديال لاكتيف، يعني بالنسبه لي زيليمون ديال لاكتيف، ويديمينويا وينقصوا منين من دي ريزولتا ديفيسيتير. دونك دابا الثانيه لو ريزولتا بينيفيسيير اي ريبارتي اونتر لي كابيتو بروبر، يعني ريزولتا بينيفيسيير خصها تقسم ما بين لي كابيتو بروبر اللي هما لي ريزيرف وما بين لي ديت ا كور تيرم اللي هما لي ديفيدونت. دونك هنا داك الريزولتا خصها تقسم على هادو، يعني لي ريزيرف و لي ديفيدونت، يعني ما بين الكابيتو بروبر وما بين لي ديت ا كور تيرم DCT. Donc d'abord les dettes doivent être reclassées selon leur échéance، يعني بالنسبة لداك les dettes خصهم يتكلاساو على حسب l'échéance ديالهم، واش هما en dette à long et moyen terme ولا des dettes à court terme. حنا خصنا نفصلوا ما بيناتهم فين غنكلاسيو كل وحده. دابا لي بروفيزيون بور ريسكي شارج جوستيفي، يعني دابا بالنسبة لي بروفيزيون بور ريسكي شارج اللي هما جوستيفي سون اكلاسي فين غيتكلاساو selon leur échéance، تا هما كيتكلاساو على حسب l'échéance ديالهم، واش في ديت ا لونغ اي موين تيرم ولا في لي ديت ا كور تيرم تا هما. دابا لي زوتر بروفيزيون نون جوستيفي، بالنسبه لي زوتر بروفيزيون اللي نون جوستيفي دوا تيتر ريانتيغري فين خصهم يتريانتيغراو في لي كابيتو بروبر سو ديدكسيون دو لامبو لي كونسيرنون، يعني على حسب لامبو اللي كتهمهم. D'abord, les subventions d'investissement et les provisions réglementées nettes d'impôts doivent être incorporées au capital propre. Donc, les subventions d'investissement ou les provisions réglementées net d'impôts, يعني net من l'impôt, sont incorporées يدخلوا فين في les capitaux propres. D'abord, les cas de conversion passif représentent un gain de change latent qui doit être reclassé dans les capitaux propres. D'abord, les principes redressements à effectuer sur le bilan comptable pour établir le bilan financier sont présents dans le tableau suivant. Donc, les principaux redressements اللي كيداروا البيلون كونطابل اللي شفنا دابا هنايا بالنسبه للاكتيف والباسيف كيداروا في هذا الطابلو هذا. دونك هذا الطابلو هذا كيجمع لنا كاع لي روتريتمون اي روكلاسمون. هادشي اللي كنا كنقولوا فيه دابا عاد بالنسبه للاكتيف وبالنسبه للباسيف ها هو موجود عندنا في الطابلو كامل، ها هما كما كتشوفوا هنايا،
ها هما بالنسبه لي زيموبيليزاسيون نون فالور، ها هما كيخرجوا من لا فالور ايموبيليزي ديموبيليزاسيون، وفين او ميم طون كيخرجوا من لي كابيتو بروبر. هادي كتعتبر كوم لا بارتي ديال الباسيف، وهادي كتعتبر لا بارتي ديال لاكتيف. هادي اكتيف وهادي باسيف. دونك هذا هو الطابلو دو ريتريتمون اي دو ريكلاسمون. دونك دابا ندوزو التروازيام بوين اللي هي لاناليز دو سولفابيليتي ديال اي دو ليكيديتي. دونك هنا كنديرو لاناليز ديال لا سولفابيليتي او اي دو لا ليكيديتي. من بعد ما درنا روتريتمون اي دو ريكلاسمون، دونك نحاولوا دابا نكالكوليو هاد لاناليز ديال هاد لا سولفابيليتي وهاد ليكيديتي. غنبداو بلا سولفابيليتي. Donc la solvabilité, هي la capacité de l'entreprise à faire face à ses engagements financiers d'une manière générale et notamment en cas de liquidation. Donc la solvabilité هي القدرة ديال l'entreprise باش انها تواجه les engagements financiers، يعني الالتزامات المالية ديالها كاملة بواحد الشكل عام، وخصوصا في الحالة ديال لا liquidation. دونك لا سولفابيليتي ملي كنهضروا عليها هي القدرة ديالها على انها تخلص الالتزامات ديالها والديون ديالها. Donc la solvabilité dépend de la valeur réelle du patrimoine mesuré par l'actif net réel. Donc خصنا نحسبوا يعني لا سولفابيليتي كتميزورا وكتعلق باياش بالاكتيف نت ريال. دونك لاكتيف نت ريال شنو هو التوتال ديال لاكتيف موان التوتال ديال لي ديت. ملي تندويو على التوتال ديال لي ديت صافي دير راه لي ديت ا لونغ موين لونغ تيرم اي لا ديت لي ديت ا كور تيرم. دونك ها هي كما كتشوفوا هنا لاكتيف نت ريال هو التوتال ديال لاكتيف ناقص لي ديت اي موين لونغ تيرم بلس لي ديت ا كور تيرم. ما كنحسبوش هنا لي كابيتو بروبر، لي كابيتو بروبر ما كنحسبوهمش. دونك لاكتيف نت ريال شنو غيساوي لنا هو لي كابيتو بروبر. ملي كنديرو التوتال ديال لاكتيف موان هادوك لي ديت كاملين هي الكابيتو هي لي كابيتو بروبر نورمالمون. دونك حيت التوتال ديال لاكتيف كيساوي لنا الكابيتو بروبر زائد هاد لي ديت موين اي لونغ تيرم بلس لي ديت ا كور تيرم. ملي كنديرو هادي موان هادي كنلقاو لي كابيتو بروبر. دونك لاكتيف نت ريال هما لي كابيتو بروبر. دونك لاكتيف نت ريال هنايا اي ليكسبرسيون دو سو كي ريست بور لي زاكسيونير. يعني هنا لاكتيف نت ريال هو داكشي اللي كيبقى بالنسبه للمساهمين لي زاكسيونير. سيتادير شنو لا ديفيرونس اونتر لاكتيف توتال اي لونسومبل دي ديت، يعني لا ديفيرونس ما بين لاكتيف كامل ومجمل الديون. دونك ان اكتيف نت ريال بوزيتيف شنو كيعني؟ ملي كنلقاو واحد لاكتيف نت ريال بوزيتيف كيعني ان لي كريونسي que les actifs permettant d'assurer يعني باش دونك les créanciers et les actifs permettant كيمكنوا باش اننا نامنوا لا كوفرتور التغطيه ديال كل الالتزامات ديال لونتربريز. ندوزو لا ليكيديتي. دونك لا ليكيديتي من بعد ما شفنا لا سولفابيليتي ان لونتربريز قادره على انها واش قادره على انها تخلص الديون ديالها ولا لا. دونك دابا نشوفوا لا ليكيديتي اللي هي السيوله. دونك شنو هي لا ليكيديتي؟ اي لا كاباسيتي دو لونتربريز ا فير فاس ا سي ديت ا موان دان نون. دونك هذيك لا سولفابيليتي يعني مجمل الديون. دابا هنا بالنسبه للليكيديتي غير ان الدوله غير ان لونتربريز واش قادره انها توقف ولا انها تقدر تخلص لي ديت ديالها مي هنا ا موان دان نون اللي هي ا كور تيرم. لا ليكيديتي متعلقه غير بلي ديت ا كور تيرم. دونك هنا اليد باياش بسون اكتيف سيركولون. دونك بالاكتيف سيركولون ديالها ما كيدخلش فيها هنا لاكتيف ايموبيليزي وداكشي. دونك هنا كيدخل غير لاكتيف سيركولون واش قادر انه يخلص لنا لي ديت ديالنا لي ا موان دان نون اللي هما ا كور تيرم. دونك كيفاش كنحسبوا هاد لا ليكيديتي اللي هي الفون دو رولمون ليكيديتي. الفون دو رولمون ليكيديتي هي لاكتيف سيركولون مع الباسيف سيركولون. حنا كنعرفوا لاكتيف سيركولون شنو هو الفالور دونطري كما قلنا هو اسمحوا لي هو لا فالور هي لا فالور ديكسبلواتاسيون. دونك لاكتيف سيركولون هي لا فالور ديكسبلواتاسيون بلس لا فالور رياليزابل بلس لا فالور ديسپونيبل لي فالور ديسپونيبل. دونك هادو هما لاكتيف سيركولون. الباسيف سيركولون هنايا اللي هو ديت ا كور تيرم قلنا. دونك هذه هي ليكسبلواتاسيون ديال لونتربريز. واش قادره هاد ليكسبلواتاسيون هادي قادره انها تخلص هاد لي ديت ا كور تيرم. هذه هي الفون دو رولمون ليكيديتي. دونك الفون دو رولمون هنايا كوريسبون ا ليكسيدون دي زاكتيف ا موان دان نو سور لي باسيف. دونك هو ليكسيدون ديال لاكتيف سيركولون على الباسيف قل من عام. دونك الفون دو رولمون هنا دونك يكونستيتي ان انديكاتور دو سولفابيليتي. هنا يعني هو واحد الانديكاتور دو سولفابيليتي مي هنايا ا كور تيرم.
دونك الفون دو رولمون بوتيتر ديتيرميني ا بارتير دو هو دو بيلون، يعني نقدروا ديتيرمينيوه بلو ديال البيلون اللي هو الفينونسمون بيرمانونت موان لا فالور immobilisé. Donc le financement permanent moins la valeur immobilisée اللي هي financement permanent هي الكابيتال بروبر زائد لي ديت موين لونغ تيرم moins les valeurs immobilisées. دونك هنا كما كتشوفوا هنا، دونك هنايا الفون دو رولمون كنقدروا نحسبوه بالطريقه الاولى، نقدروا نحسبوه بالطريقه الثانيه. دابا ليكيليبر فينونسير، شنو هو ليكيليبر فينونسير؟ ليكيليبر فينونسير هو هذا، اننا كنحسبوا الفون دو رولمون ليكيديتي او البوزوان دو فينونسمون le besoin de financement ou là le besoin en fonds de roulement, donc le fonds de roulement liquidité ou le besoin de en fonds de roulement. Donc là la trésorerie nette اللي كتساوي الفون دو roulement liquidité moins le besoin en fonds de roulement كما شفنا في البيلون فونكسيونيل. دونك هادو هما لي فورميل ديالنا. دونك هادشي كنعوضو شي بشي باش كنلقاو ان الفون دو roulement الفون دو roulement ولا الفون دو roulement le fond de roulement كيساوي لنا l'actif circulant moins le passif circulant ناقص الديت à moyen et long terme. دونك كما كتشوفوا هي دي لا فورميل ديالو. دونك وصلنا لافان ديال ليكزيرسيس ديالنا. شكرا على التتبع ديالكم والدعم ديالكم. في لا بروشين سيونس ان شاء الله نديرو ان اكزامبل باش نفهموا اكثر هاد الاناليز ديال هاد البيلون فينونسي. دونك شكرا والسلام عليكم.